الشتي شيء منه طبيعي، يعني طلع الحجار الصخر طلع على الطرقات، الأصخر طلعت على الطرقات، والأتربة صارت على الطرقات، السيارات طمت بالمي، يعني البنى التحتية عندنا منها مأهلة للشتي. شيء غرق سيارته، شيء يروح بكبه، شيء قلبت، يعني في كثير ضرر. هيدي بلديات عكار، بينطروا تيجي الدنيا وتشتت الدنيا ويجي الموسم بينطوا على الطراد ويفرجوا العالم انه هن عم يشتغلوا. شو صار؟ طافت الدنيا، طافت الدنيا. لبنان يا عيب الشوم على لبنان، يا عيب الشوم على الكبار اللي بلبنان. اجتاحت السيول والأمطار الطرقات وشوارع البلدات، وتسببت بفيضانات كبيرة عطلت حركة المواطنين وأغرقت السيارات وألحقت الضرر بالممتلكات العامة والخاصة. هالمشهد مش بعز الشتوية، بل هو شتوة أيلول الأولى اللي ما كانت عابرة، واللي لازم تكون عبرة بتنذر بالأسوأ للشتوية اللي على البواب بظل عدم تأهيل البنى التحتية والطرقات الغير مؤهلة ولا مجهزة لاستقبال موسم الشتاء. هذه بنعاني منها القصة من قديم يعني، وحاكين معهم أوساخ بكبوها بالسواق، ما في تنظيف يعني. من 10 سنين 12 سنة ما تعزلت العنايات ولا شيء، وعلى طول على الطرقان مقطع بيوتنا ما فينا، بفوت على السيارات على البيوت. المفروض يخلوا تصريف للمي، يعني إذا في جبل من هون وجبل من هون وين بدها تروح المي؟ يعني أنا شاهدت نزلوا صار ينطوا على السيارات بقلب يقولوا عم يسبحوا بالبحر. يعني ربنا نقلنا البحر من هون حطوا بالضنية، شو هالمشكلة؟ عادية هيدي. بصير طوفان، بصير سيلان، بصير روايح كتير، وهيدي الآنيات ما عم يعظبطوها وينظفوها ويعملوها. عايشين هون بالسهل، عرفت كيف؟ ما هو هنيك جبال بيجي المي كلها علينا، ما في مجارين، ما في تصريف، عرفت كيف؟ لو في تصريف مي كانت تيجي تروح المي على البحر، او تيجي المي تروح على البحر تدرج مباشرة. في عندنا انهار بس كلها مسطمه، كلها مسكره. بتعملوا نظره هيك بس على السقيه هاي، وهذه القرمه حاطينها هون كمان، اجت المي كلها على الطريق وطافت. لأن نحن تضررنا كثير يا عمي، عندنا طرقات كثير راحت ومسابح وأرض ما ضل شيء، يعني الطوفان ما خلى شيء. أنا فوق الضمنية يعني إذا أول شتوى هيك شو خلوا لتاني شتوى لتالت شتوى. يعني هيدي الشتوى كانت كثير كارثة بعكار، وهيدي البيوت تطلعي فيك تصوريها كيف صارت بالمي اللي نزل والشتاء اللي صار، ترجج بالبيوت كمان فسخت، والبيت القديم كلياته تعور. طافت كثير، إذا أول شتوي صار هيك الله أعلم شو بده يصير لقدام. بدها الشتي بده يشيل البيوت من أرضي هسه لقدام. بيقولوا أيلول طرفه بالشتي مبلول، بس بلبنان صار طرفه بالفيضان والسيول. وبيقولوا الشتي خير، بس بلبنان الشتي بياخد معه الخير. الضنية وقضاء عكار كان لهم حصة كبيرة من الخراب ليسيطر الخوف عليهم من بكرة والعتب على الدولة الحاضرة الغايبة. الشتي بيجي الشتي مثلا، لسه في بلديات ما بتستلم لا سواقة ولا بتستلم مشاريع على المي ولا أي شيء. يعني السواقي بتطوف على الأراضي، بيروح المزروعات فيها، وقبل هلا شايف الأساس الأرض كيف فايت المي فيها، راح موسم البطيخ كله صار. يروح عندنا شتل تقريبا بحدود $3000، رجعنا اشتلناه ثاني مرة. أضرار طافت على الأراضي، على المزارعين. صار طوفان كثير، والرزق كلياته انضرب. يعني كنا زارعين بطاطا تشرينية راحت. بتصير سيولة شتوة أيلول مفهومة، انه يا طوفان يا بنعرف شتوة أيلول اول شتوة تيجي قاسية. واول شتوة بيبقى في وحل وبيبقى في اناني بالانايات، بيبقى في عدة اوساخ. يعني هون بناشد نحن انه حدا شوي ينتبه لهالمنطقه هذه، محرومه من كل شيء. طاف جاب معه طلع هلا مجرور هنيك،
طلع كيف جاي المي على اول مجرور، يعني قنينه وحطب وقصب وجرانات، هذا اللي عم يسبب طوافين. وهون على طول طوافين ساقيات وما ساقيات، طلعي هونيك ما في شيء. تعتير